السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم اليوم معنا في فيديو جديد ان شاء الله، فيديو جديد في الدورة التعليمية ديال HTML CSS JavaScript. كيف ما شفنا في الفيديو السابق، خدمنا على واحد les balises de style paragraphe. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا une balise جديدة اللي هي ديال l'image، يعني باش ن afficher يو image في واحد la page ديالنا HTML. donc قبل باش تكونوا على بال، خديت واحد التصويره لحتها في نفس ال dossier اللي خدامين فيه حنا، سميتها image.jpg اللي هي اللي كتبان لكم هنا exactement. donc غادي نخليو هاد الكود هذا، ما غاديش نقيسوه، غادي نجي نزيدو واحد la page جديدة غنسميوها مثلا image.html. نزيد شوية هكا. donc هنا غادي ن générer يو واحد la page ديالنا HTML. voilà، donc غادي نجيو كيف ما كنديرو ديما، في وسط من la balise body غادي ن créer يو واحد la balise image. donc كتعطينا جوج ديال les paramètres اولا les propriétés، عندنا source وعندنا alt. هاد alt دابا نوريكم من بعد فاش غادي نحتاجوها. donc بالنسبة la source كتاخد من عندنا ال chemin فين كاينه l'image، و puisque عندنا l'image في نفس ال dossier اللي خدامين فيه، غادي نعيطوا ليها نيشان بالسميه ديالها. par contre كون كانت la balise l'image ديالنا في شي dossier وسط من ال projet ديالنا، غادي نعيطو مثلا، غادي نقولو السمية ديال ال dossier، مثلا assets، عاد كنديرو السمية ديال ال fichier ديالنا. فهاد ال cas اللي خدام فيه انا دابا، باقي ما درتش شي dossier اللي في وسط منو l'image، كاينه في نفس البلاصة فين كاين l'index ديالي و l'image.html. donc automatiquement غادي نعيط ليها نيشان غير بالسميه ديالها. donc غندير contrôle S، غادي نمشي غنعيط la page ديالي اللي هي كما قلنا image.html. voilà، contrôle S. Désolé، هنا غندير l'extension ديال l'image. donc voilà، actualiser. voilà، غتكون عندنا l'image باينة بحال هكا. donc كما غتشوفوا، l'image ماشي responsive، يعني كتبقى statique. donc اش غادي نديرو؟ عندنا جوج les paramètres اللي ممكن نزيدوهم، اللي هي مثلا ال width. غادي نقول ليه كل مرة خذ ليا 80% ديال la fenêtre اللي حالين دابا حنا. غادي actualiser. voilà، شفتو التصويره كبرت شوية puisque عطيتها 80% ديال la page. donc شوفوا اش غادي يوقع une fois غنصغر la fenêtre، غتبقى l'image كتلعب على داك ال pourcentage اللي عطيتها. voilà، d'accord. donc نعطيها مثلا واحد 50%، غتشد النص ديال la fenêtre. actualiser. voilà، شدات النص، la moitié ديال la fenêtre. ب la même façon غتبقى حتى هي responsive. donc غادي نعيط على واحد propriété اخرى اللي هي ال height. هنا خدمنا بال pourcentage، هنا ممكن نخدمو مثلا بال pixel. donc فهاد l'image هادي غتاخد ليا مثلا واحد 300 pixels، 300 في الطول. voilà، donc هي خدات 300 pixels. باش تشوفوا الفرق، الا عطيتها 3000، voilà، شوفوا التصويره شحال خدات في الطول ديالها. d'accord، غادي نجيو لهاد ال alt. قلنا ال alt فاش غتنفعنا؟ مثلا supposons غادي نكتب مثلا هنا image de test. فهاد ال alt هادي هنا غادي نغلط مثلا في السمية ديال l'image، يعني زدت ليها واحد جوج، وهاد image جوج ما عندناش اصلا حنايا في ال dossier ديالنا، ما كايناش. normalement اش غادي يوقع؟ غن actualiser، غادي تطلع بلاصتها image de test. هذا بحال شكل واحد ال libellé كيبقى وكيكون كي référencer على l'image. يعني مثلا ولا نقدروا نديرو مثلا في هاد la partie هادي، نديرو مثلا image introuvable. donc هاد l'image امتى كيطلع لينا هاد ال texte هذا؟ فاش كتكون l'image la source ديالها ما معروفاش، اولا فاش كنديرو ال chemin اللي هو غلط. voilà، الا كانت راه كطلع. نحيد هاد ال height هادي باش تطلع لنا التصويره ب50% اللي درنا في الاول. donc voilà، هادشي اللي كاين. donc هادشي اللي كاين في هاد la vidéo هادي. بغينا نتعرفوا غير على la balise ديال l'image، donc نعرفوا شنو هما les propriétés اللي كتاخد، شنو هي ال alt. وفي الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا les liens hypertextes، d'accord؟ donc ان شاء الله كنشكركم على المتابعه، كنتمنى ما نكونش طولت عليكم، والى الفيديو القادم ان شاء الله. اخواني، الا كانت هذه اول مره غتشاهدوا القناه ديالنا، اضغطوا على زر abonner، تفعيل الجرس، وكذلك j'aime من اجل التشجيع ديالنا.